السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اموركم واحوالكم دنيتكم؟ طبعا اليوم راح نعلمكم كيف سويت هذا. طبعا شفتوا بالمقطع اللي فات شلون سويت هذا كله، شلون سويته. تعالوا وياي شباب نعلمكم شلون سويته. تمام شباب، اول شي لازم تجيب كل هاي الاغراض اللي عندي اياها كلهن، وتجيب اول شي تسوي واحدة اثنين ثلاثة، لا هنا هنا، ونجيب تمام كلش حلو شغلنا زين. شيل هاي، جيب هاي، جيب هاي، جيب هنا. راح تجي على هاي الجهة، ركزوا هيج هيج، لازم مو تجي هيجي او هيجي، لا تعالي الا هيج. سويته اثنين، راح تجي تجيب هاي، حط واحدة هنا، واحدة هنا، واحدة هنا، واحدة هنا. شوفوا شباب شلون صارت. هسه بس راح تجي، شوفوا ضبطت ويانا. وإذا تبون شروحات أكثر لا تستحي قل لي. شوفوا أسطوري، طبعا جاي تشوفون full على حسب الأصول. شوف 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 شوف، يلا شباب انتوا جاي تعرفون، جاي تشوفون هو جاي يسوي. انا اقدر اسوي لستيف، واقدر اسوي الهاي الثانية ما ادري شو اسمها، اسوي لكم لستيف. لا المقطع اذا صار علي دعم والله اسوي لكم هذا واحد. شوفوا هذا الفيديو شلون صورته، كلش حلو صار. اجيت هيجي هيج، تمام. جاي يسوون هذولي هاي، بس لو نحط له عودة من هنا full. يلا شباب هنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون ال like والاشتراك. مع السلامة.